لحياة أجمل. ملكة الطيور أرقص وسط الرياض نشوان، خلي الزهور تفتح مختلفة الألوان. أنغام ملائكية تريح البال والخاطر، تثير الشجون وتنعش الروح. اكتست بها فضاءات الحديقة النباتية بالخرطوم باحتشاد ألوان وأشكال مختلفة من كائنات وادعة ناعمة. هي طيور الزينة، والتي اعتبرتها الكثير من الثقافات رسلاً للحب والغرام. نرحب بكم في معرضنا السنوي الأول اللي هو تحت رعاية السيد مساعد رئيس الجمهورية وتشريف السادة وزارة السياحة والآثار والحياة البرية. عموما لنا كتجربة أولى نعتبر الحمد لله رب العالمين قدرنا إنه نكون ناجحين، وبداية بالنسبة لنا بداية مقبولة إلى حد بعيد، والحمد لله يعني في تفاعل من شرائح المجتمع المختلفة اللي هم الهواة بلس يعني زايدا شرائح المجتمع المختلفة. فالحمد لله الكل متواجد، وهنالك حركة بالنسبة لنا تحسب بداية في مسيرة التطوير، وإن شاء الله نحو يعني هواية عالمية، والجميع إن شاء الله تعد بالعديد من المعارض السنوية القادمة بشكل مختلف وشكل متطور اقتداء بالمعارض العالمية بإذن الله تعالى. ألوان وأشكال مختلفة ومتنوعة اجتمعت بالحديقة النباتية بين أيدي الهواة من مختلف دول العالم، أمريكا والبحرين والسودان وغيرها من الدول. وعلى الرغم من اختلاف مواطن نشأتها إلا أنها تغني جميعاً. يلا أنواع الطيور أنواع كثيرة جدا، في منها أفريقية وفي منها أسترالية، في أنواع تجي من أمريكا الجنوبية، وفي أنواع أوروبية برضو. يلا بنجيبها نحن عندنا الدول العربية جنبنا، مصر أقرب لنا بنجيب منها يعني، وفي جزء بيجي من البحرين والإمارات. أي عندنا أنواع من الطيور، عندنا اللي هو الكوكاتيل، وعندنا الباندي، وعندنا البادجي، وعندنا الدرة الهندية، يعني أشكال كثيرة من الطيور، وأنواعها أغلبيتها يعني بتجي من أستراليا والدول من إنجلترا وكده. طريقة التعامل معاه تختلف من نوع لنوع، كل نوع عنده طريقة بتاع التعامل خاصة، يعني في حاجات ما بتتحمل الجو السخن، عايزة جو بارد. يعني لازم يكون الجو بارد عشان تتكاثر هي ذاتها. في أنواع الجو بتاع السودان يعني قريب للأجواء بتاعتها أصلا الطبيعية. يلا الأكل بيختلف، في حاجات بتاكل الأكل بتاعها الأصلي بيستجلبوا. عندنا أنواع هنا من الأكل ما في أنواع بتتعود، هي بالتدريج حتتعود على الأكل بتاعنا، بنديها دخن وعيش كبكبي عباد شمس ذرة كده. يلا بالنسبة للإقبال في الطيور الفترة الأخيرة دي الإقبال بقى عليها كتير. عندنا المعرض ده أول معرض في حركة يعني، في السنوات الأخيرة دي أساسا الإقبال بقى عليها كتير، يعني أي أسرة بقى فيها زول مربي، لو ما بأنواع كتيرة احتمال بس بقفص واحد. يلا بالنسبة للأسعار الأسعار متفاوتة، في منها الغالي وفي منها الرخيص، يعني كله بيشتري، المقتدر بيشتري والما مقتدر بيشتري على حسب إمكانياتك. ملكة الطيور أرقص وسط الرياض نشوان، خلي الزهور تفتح مختلفة الألوان. تشارك كل زوار المعرض في أمر واحد، وهو افتتانهم بتلك الكائنات التي اختزلت الجمال في ألوان الريش وسحر النغم. بل حسم الكثيرون أمرهم في أن يتخذوا من تربية طيور الزينة هواية جديدة
يسكنوا فيها من تعب الحياة، مخصصين بذلك ركن في منازلهم من الجنة. فكرة المعرض فكرة حلوة شديد كده، لأول مرة يقام معرض زي ده في السودان هنا، مضم لنا كل الأنواع المختلفة من الطيور بتاعت الزينة في السودان هنا يعني. فبجد يعني حاجة حلوة شديد إنه الواحد يتعرف على أنواع كثيرة هو قبل كده ما كان شافها أو قبل كده أصلا ما كان بيعرفها يعني. طيور الزينة أول مرة يكون في السنة، ومعرض أضاف لنا حاجات جديدة وجميلة، وتعرفنا على أنواع الطيور وأنواع الحيوانات الأليفة، ويعني حاجات زينة جميلة ممكن تكون متواجدة في البيت، متواجدة يعني للأطفال في البيت وللزينة كمنظر في المنازل. في الحقيقة جينا زرنا المعرض ده وشفنا يعني الحاجات جميلة وفي حاجات جديدة وما شاء الله يعني، حتى الأسعار بتاعته مناسبة ما بطالة يعني متوسطة. طيور جميلة، والزول حتى لو جا زارة بيتمنى إنه يكون عنده طيور في البيت، طيور بتاع الزينة ويعني جميلة، والأسعار في متناول الإيد يعني. هو أنا أمل لحياة أجمل